يوتيوب لمسرح بتاعنا قليليو بيوتيوب channel تخفالنا مخان بزح واجا زخفلنا بزح زخبر نجر يكونن مالتي إزاي قبلكم كله كل سبب بقليلو جنزب كاجني مالت لا أيخونه مالتي سلزي أنتم بزلوا سلكي فيديو قريتكم بتشا أتصرحوا فيديو لا تقرأت كجبر خلني وسوات كسحن لخل فيديو خلني هو زيوم فيديوهات تاي كمال إنه واحد فيديو بتاع صوري لسوات لك كسحن لخل تخكلني فيديو ولا تقولنا تاي كمال إنه هو اللي خلتنا نجارات قليل ولا خلتنا نجارات كنجركم مالتي بمجمرة حدا فيديو صوري كون دخل حدا فيديو مرت الخانة فيديو بزح ساعات كسحب لخل خلتنا نجارات كمال إنه هو تلا عسى مالتي نعم جمرة تتحزوا حسب بزحات تدلع يكون خل إنه هو ولا لا أو يتوب بزح كذي سيرش لجبر عينة حسب كون كخل إنه هو مالتي سلزي استخدموا صرح هو فيديو سوي دوريو بزح كذي سوي كريو الجلي فيديو تات هم لا قاعد سأل اللي سوي كتأكد لخل الفيديو بدنبي لسه أو يوتيوب فاليو كهل لخل الفيديو كون إنه هو مالتي تخيل أي فيديو خم كتتكلموا من قبوك علاتي نقالات بكموشنا عسل شيء يكون فيديو مالتي هذا فيديو تصرح تلهم كل جزء تتكلمون قالات دقاقيمهم نادقاقيمهم نقرهم زعق ولا رجع ولا سؤالهم قالوا خنا بتاع كسلتهم نقبر عينة فيديو قرارات على خنا مالت عما أخلا أنا لنا أتوقع همز الجورة لنا أخذ خنا جنا لله تغيير طلوا لخنا موش مثل ولا جلا فقال فيديو خم إدي تقبر لهم بقى تطعمهم مالتي توسخ حدا نقرأ بعلهم نوسخهم فيديوهم مرتد مقوم مالتي ده يخوين جن فيديوهم سبب دحر ليس خوينو سواء فيديوهم بزح لك تسألنا دحر لي قبر خوينو نايخهم هيزات وين نايخهم كونتنت نايخهم لسرحهم التقلال ناي فيديوهم جمجمة زيرو يخون مالتي سلازي بتشعنا تايك نجركم زين خلت نجارات راح يخوني كازن خلت نجارات توسختي تمني لميو بزح مأتي بوك لبعض نجرنيو ساعتهم بقصلتي بهامين صرح مخل بهامين لون نجارات فيديو صرح لهم نجرجين زين خلت نجرجين عتقرة قرون لمجمار مالتي نام جمرة فيديوهم بتاع سيرش الجبر بزحات ساعات لدري وعينت تقم لهم لقنا يوتيوب فاليك لخل فيديو تصرح نيكم ولا تاني لا بدنبي تي فيديوهم صحوا قلنا وفيديوهم سب كتسألنا تقوروا وتقولوا لكم بالتناقرهم قالت دققمش قوني واللي مسلو لنا عسل شاي لغنا عينة مسلي تقوري واللغمي مالتي سلز زين خلتنا قردين بدنبي أتقرأ تقور لنا مالتي سكربيتهم تصحفت لهم وسانيو فيديوهم سوي كيسل تلقورا سوسلا لغنا بعدها تتقيمهم أنجر غنا فيديو بمزج حزي يوتيوب يمر ياو يتصوعكم مالتي سلازي خالي تخاتالي تشالنج كجمريا زي جمريا لله تشالنج نام جمريا فيديو يو بقات صالحين بهم غيرنا تمنينا زغاجيلو بهم غيرنا إديت نقبر نخل بقلل ور منقدي بدن بسفيعكم اصلهم مالتي سلازي اذا channel سبسكرايب